المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبولينكي يا كبجمو في جالتمو بكا جرتن هندتي رحمة ربيتي في تولين إسا نقه إسا أمان إسا سنيفوا هرنان تنا كما برمي متدوري برنوتا خين إسا سينا كبجما نبيي كينا صلى الله عليه وسلم إراهي دبن إمالا هجرة إساني كنغر مدينة دا الهجرة إلى المدينة النبوية إسجر إلى الله يجار نبي ربي نقه فرعمن نسان الرهاجراتو غندي بقتين سيساني هجرة إساني مدينة تهو ربي سبحانه وتعالى مناما نسان التقرسي سيجار بودا كان نبي ربي نقه فرعمن نسان الرهاجراتو رأى في المنام عليه الصلاة والسلام أن دار هجرته هي المدينة المنورة غندي هجرة إساني مدينة منورة تأو مناما أنرغني جيتشا كبجمع النبي كإن نقاف رحمن إسان الرهاجراتهم سندور أقروا أمني قريشة قلما دار الندوة جرمتي والقهني جيتشا والقهي خنا خيستي مرتي الدادة دبرفتني جيتشا والنبي محمد صلى الله عليه وسلم إلى اللتورت والقهي كان الرت وانتوني كامي خيسة هجراتنا الراهي إسهم بسورة تكاهو إسا أجيسورة تكاهو إسا باسورتي وليقل نيجيتشارا مال الرت وليقل الره إسا أجيسورتي وليقل نيجيتشارا بودخناهي مال الرت مرتيساني دبرفتن هندو قصا الراهي درقاقيسا نما شباب ججمو ولتبباساني هندمت ساني بكتكت ولك بمني بلبلا نبي صلى الله عليه وسلم أفوت إيغني يقول نبي ربي نقاها فرحمن نسان الرهاجرات من إساتي به هندمت درقاقيساتو لحاتك كدهني نبي ربي صلى الله عليه وسلم أكاجيسا بودا كاناتي قوست نبيي دور بني هاشم جراه بريهن كبو جراه قما فرأجو الرت وليقلتي ملي جراه بريهن كبو رتي وليقلن يقول كان فجاء جبريل عليه السلام إلى النبي صلى الله عليه وسلم مال بودخنا في جبريل وان من الرت والمرأة في مري مني أدم صفت الرت اتهم ججار نبي ربي تتي صلى الله عليه وسلم ربي اللي قرآن ساخي ستي مال جديب وسي وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكر الله والله خير الماكرين إسين جتو آيان تنبوت يجال يقوكنا جبريل قرى نبيتي صلى الله عليه وسلم رفيه دم خنا إراهي وان مني وليقلتي إرقهن إرتمي نبي ربيتي صلى الله عليه وسلم نبي نقاف رمان نسان الرهاجراتو قرى منا أبي بكر به أبي بكر تي وان أرقمي خنا اتهمي جتال أما اللي أن الله أذن له أما اللي اتهمي نبي ربي نقاف رمان نسان الرهاجرات وأبي بكر تريهمه أكا ربين هجرة نبي محمد صلى الله عليه وسلم أياميف أكا ربي نساني في أيام اتهمي جام يقوكنا أبو بكر اللي مال جرين الصحبة يا رسول الله وانا كان جباتو يا إرقام ربي إمالا كان كيستي سين صاحبته بربادا جرين نبي ربيتي أبو بكر اللي قافته جر ثم عاد رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي ربي نقاف رمان نسر هاجراتو قرمان إساتي ديبئ بودا كان هي من إساتي بيجتشار يقول من إساتي ديبئ درقاقوني خن بلبل نبي محمد صلى الله عليه وسلم أفوت ولدت غبماني رفوت جراني جتشار يقول كان من إساتي نبي محمد صلى الله عليه وسلم يروبه جر رفوت جراني قجراني بيه حمارني متى إساني رتي بيه هالجاسا آياتك بجمتو قرآن الراهتاته
تسورة ياسين إرتك قراني بركو تنيجي آيان قرآن سنس وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون آيات تنقرأ بربهني جتشاد يقو كان نبيين صلى الله عليه وسلم يقو من إسانيتي بهني قرأ من أبي بكر الصديق كجيلني جتشاد من أبو بكر الصديق قهني ولين تهوداني قرأ ثوري بهني جتشاد أكم رب سبحانه وتعالى قرآن إساخي ستدبته ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروا يقو إسان لمن تهني قال كيستي يقو إسان لمن تهني جراني مال جراني إذ يقول لصاحبه صاحب إساتي كجهته لا تحزن وهي الدهني واهن نبميني إن الله معنا ربي سبحانه وتعالى نوجين جرا نوف تمسا ربي كينا سبحانه وتعالى نوتمس خطئه ومتكوه هن صدات حالك جرون تريج الجادام أكو بكنا قيا سده فقار سوري كيستي تراني الجاد أجدت لكتلي قيا حنق قيا سده قار سوري كيست تراني وبعد أن عرفت قريش يقول قريش برت أن محمد صلى الله عليه وسلم خرج نبي محمد صلى الله عليه وسلم من إساتي به كفراش إسائر رفاجر علي انتهوا يقوي سيمبرته مال جنان ريو خنام أخذوا يبحثون عنه يقو خنا مال لجرين لمنو برباد تتي قتاني ججارة أكا أبو بكر ولين به برني إسال لمنو برباد تبان يقو خنا في اللي أمو براسا كان جماته كاياني ججارة نما جرى نمان إساني لبود أنجرني تكاهو أمو دعاء حالتاني نمنو فيده قال هقنا كننا جراني مرتفتني خايني جتشارا آتو ملي نبي ربي تيف صاحب إسالي تمسا ربي جلوان جراني فيه اتقاهو هندن دين أكو مكان أمو اتقاهو هندن دين واقب من اللي تندين فمني جتشارا درسي كن إسهرنا إسا سينا نبي محمد صلى الله عليه وسلم كان إمال إساني قر مدينة كتا دراس مرتين قولبا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعاة للهدى دنيا ودينا على منهاج خير المرسلين وبالحسنى نشق سبيل رشد إلى جنات رب العالمين.